تعدي l'exercice 3. تبدا معانا l'exercice 3. باهي. حاولت فيه شويه ولا؟ ايه باهي. نبداو. دونك باهي هو l'exercice 3 فيه ريكاب باهي على كل شيء. نبدا بالبروميير كيستيون. دونك عندي une fonction f متكونه من 3 expressions. كل expression sur un intervalle. الاولى على 1 plus l'infini fermé في ال1. الثانيه polynôme على semi ouvert à droite 0 1. والثالثه une مدام un quotient. Oui. مدام سامحني بربي انا هز ايدي استنيتك باش تحلي الميكرو يا اخي طلع الميكرو محلول جاي كويستيون ما نحبش نقص عليك في وسط اكزرسيس خاطر مثال شيء مثال تفضل مثال. خاطر هو اوغ الاكزرسيس هذا باهي مدام انا جاتني في الدوفوار دو سانتيز قال لي مثال فونكسيون جي ديفيني سور 0 بي سور 2 فيرمي من شرطين جي دو اكس هي الكوس نتاع 2 اكس. من بعد أول question قال لي montrer que G réalise une bijection de l'intervalle fermé من شرطين 0 بي sur 2 sur moins 1 أنا كي جيت نعمل في الديريفي نتاع الفونكسيون اللي عندي باش تجيني moins 2 sinus 2 x هكا ولا؟ صحيح. باهي أما أنا هوني تولي ماهيش ستريكتو معناتها سانول الديريفي نتاعي. اي ديريفي مش معناها تولي كي تبدا لا ديريفي سانول اون ان بوين ايزولي مش معناها ما عادش نجم نقول ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت. انا الريداكسيون كيفاش نخدمها؟ ليه كي تبدا الاف بريم سانول معناها كي تبدا اف بريم سانول اون ان ريال اكس 0 راهو تنجم تقول اللي اف ستريكتومون وهي بالطبيعه نو شونج با دو سيني معناها هي برون لو سيني كونستون. نجم تقول راهو اف ستريكتومون كرواسونت والا اف ستريكتومون ديكرواسونت. انت ماشي بالك سانول معناها ما نقولش كلمه ستريكتومون سي سا. خاطر يا مدام البروف نتاع الكلاس نتاعنا هو رجع لنا الدوفوار قالنا عطانا تيوري ما نعرفش هو اسكو موجود ولا مش موجود. قالنا تقول اللي هي كونتينيو على الفيرمي بعد تقول لي هي ديريفابل على لوفير وكرواسونت على ستريكتومون كرواسونت على لوفير دونك ستريكتومون كرواسونت على الفيرمي. مثالش اي كي تبدا ستريكتومون كرواسونت على لوفير معناها ستريكتومون كرواسونت على الفيرمي. معناها انا نكتب التيوريم هذيك موجود خاطر فما شكون قال لي موجود فما شكون قال لي لا هو موجود عندنا التيوريم هذاك في كتابنا. المونوتوني على الانترفال فيرمي ولا اوفير ما تقلقش. اما انت مش بالضروره تكتبوا ما نكتبوش. علاش تكتب؟ انت تحب تبين اللي هي elle réalise une bijection باش تقول لا فونكسيون elle est strictement croissante حتى لو كان هي سانول كي تبدا elle s'annule en des points isolés. المفيد ne s'annule pas sur tout un intervalle خاطر وقتها تولي فما انترفال فونكسيون كونستانت. توريت مثلا هذه الكورب هذه هكا ومن بعد تمشي هكايا ومن بعد تمشي هذيك في انترفال هذيك ماهيش ستريكتومون نعرفها الحكايه ماهيش ستريكتومون خاطر انا كتبت في الدوفوار عطيت الديريفي وقلت il s'annule en des points précis isolés donc هو strictement donc c'est f strictement croissant. واضح صحيح. هاي مدام ليه تكتبوا الاكزامبل لازم نتابعوا معاكم. لا هي قالت الفونكسيون f de x هي cos 2x على الانترفال موان بي سور 2 بي سور 2 ومن بعد حسبت الاف بريم دو اكس لقاتها موان 2 باهي داكور. هاي 0 بي سور 2 لقاتها لا فونكسيون اف بريم دو اكس موان 2 سين 2 اكس هكا ولا باهي لقاتها سانول في الزيرو. اي انا قلت له راهو قلت انت بالضبط قولي شنو قلت له راهو هي سانول الديريفي نتاعي سانول اون دي بوين بريسي ايزولي مش على انترفال دونك الاف نتاعي هي ستريكتومون مونوتون ديكرواسونت. قال لي نو لازم تقول له راهي كونتينيو على الانترفال 0 بي سور 2 فيرمي اي ديريفابل لازم نكتبو التيوريم اي ديريفابل سور الانترفال هذاك نفسه اما اوفير مش شرطين وستريكتومون مونوتون عليه نفسه اوفير. بعد تقولوا كوم كونكلوزيون معناها راهو ستريكتومون كرواسون على الفيرمي. فهمتني مدام؟ وكي سألت البروف اخر قال لي ديريفابيليتي معناتها حتى دخل ما تجبدهاش في الرياليز اون بيجيكسيون ترو دو ديتاي. هو تو البروف اللي قاله لك مش غلط اما ترو دو ديتاي. في البيجيكسيون يكفي باش تقول اف ستريكتومون. احنا لهنا تو خلينا نخدموا ليكزامبل هذايا كيفاش هي الفونكسيون تاعنا ستريكتومون ديكرواسونت باش تقول له اف strictement décroissante sur 0 puis sur 2.
En plus, f est contenu sur 0 puis sur 2, alors f réalise une bijection de 0 pi sur 2 sur f de 0 pi sur 2 اللي هي باش تعطينا f de pi sur 2 f de 0 معناها moins 1. هذه خدمة تخدمها تاخونوتك كاملة. دور لي لي بورن فين اف ستريكتومون ديكورواسون، دور لي معناتها الانترفال كيفاش عملته فيرمي، وكتب لي تحتها بالروج اف بريم دو 0 ايكال 0 وشطب لي على الخدمة. كي تبدا اف بريم دو 0 ايكال 0 مش حتى اف بريم هي الاف بريم سانول لهنا في الزيرو في البي سور 2 راه في لي بورن الزوز وشطب لي على الخدمة. بون ما نجمش تو ندخل في اللي ديتاي انا نتاع الكوبي وما نجمش معناها ما نجمش نتصرف. انا نكتب هكا مدام. هذه هي الخدمه، هذه الخدمه اللي تخدمها باش تقول الوغ كيل رياليز اون بيجيكسيون. تخدم الاف بريم نتاعك تشوفها تعمل لها تابلو تسيني لو كان لزم تعمل لها تابلو تسيني بطبيعه في الزيرو بي سور 2 اي سانول هي في الزيرو وسانول في البي سور 2 اما تقعد نيجاتيف تقعد strictement décroissante sur le fermé 0 pi sur 2. بعايشك مدام نكتب مش بالضرورة تقول bien sûr هاي مش بالضرورة تقول f est strictement décroissante sur l'ouvert 0 pi sur 2. أنا نحب نبينها réalise une bijection sur le fermé نخدم التيوريم تاعي sur le fermé. خاطر مدام التيوريم اللي قالوا لي هو دخلني بعضي بليزانترفال مرة اوفير مرة فيرمي مرة لا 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 ها نعرفوا احنا كي تبدا الاف بريم سانول اون دي بوين ايزولي لا فونكسيون تقعد elle est strictement décroissante على الانترفال فيرمي strictement décroissante sur l'ouvert نفسها على الانترفال فيرمي. داكور اي عايش نواصلوا معناتها احنا قلنا شكون باش يبدا معانا؟ بلقيس باش تبدا معانا. بربي اللي عندهم لي ميكرو محلولين يسكروهم هما خاطر نسيت شكون اللي حليت له الميكرو وشكون اللي لا. بلقيس نبداو مالا دونك هذه ريمارك نفسخوها خير باش حتى كي يقعد لكم البي دي اف ما عليكم مدام. هي مدام تيوريم ادمين فهمت علاش بروفا قال لك والله ما نعرفش بون احنا تفاصون هذا خلينا نفسخوا خاطر هكا كيما سينوس 2 اكس اللي كنا نخدموا فيها وخدمنا كيستيون رياليز اون بيجيكسيون دونك خلينا نفسخوها باش حتى كي تراجعوا ما تدخلوش بعضكم. سوبريمي باهي هاي نبدا. دونك عندي الفونكسيون هذه فيها 3 اكسبريسيون كل اكسبريسيون سور ان انترفال. هاكا حاولت نحط الغاسين كاري بولينوم و ان كوسيون فما فونكسيون تريغونوميتريك. Premièrement, بالقيس limite de f de x en شنيا moins l'infini. كيفاش نخدموها؟ ناخذوا اخر فونكسيون après f de x égale sinus de x. بالطبيعة باش نخدموا بالاخرى. اخر اكسبريسيون هي une seule fonction راه. limite de x tend vers moins l'infini. de f de x égale. قول لي كمل لي الساعة ليدي. مادام اني مشيت عملت لونكادرومون تاع سينوس بي اكس. très bien عندي فورما ديتيرميني. صحيت. دونك سينوس بي اكس نكادريوها entre quoi et quoi؟ entre moins 1 et 1. ومن بعد اش عملت؟ فاش ضربت؟ حسبت الليميت نتاع ال 1 ليميت نتاع شنو؟ x tend vers moins l'infini de 1 تاع ال 1 لي بورن نتاعها تاع السينوس. مازلت ما كملتش لونكادرومون هي. السينوس محصورة بين موازين. حتى تكمل لونكادرومون بالقيس ما تكمل الساعة لونكادرومون وبعد تخدم لي ليميت نتاع لي دو بورن ا دروات و ا غوش. دونك هذه كلها نورمالمون فاش باش تضربها؟ باش تضربها في ال 1 sur x moins 1. كتبتها من هنا غوش ما يسالش. ردوا بالنا ال 1 sur x moins 1 تعرفوش السيني نتاعو كيفاش الساعة خاطر نخدموا او فوازيناج دو موا لانفيني. مادام عندك اكس نيجاتيف باش نقلب لي بورن. نقلبوا لي بورن. دونك شتو علينا في الوسط سين بي اكس سور اكس موان 1 ومن هنا ال 1 هذا اللي كان ا دروات باش يولي ا غوش ونضربوا في ال 1 سور اكس موان 1 والموان 1 باش يولي ا دروات ونضربوا في ال 1 سور اكس موان 1 ومن بعد كيسكو جاجوت للانكادرومون بالقيس باش نوصلوا للاكسبريسيون تاع الاف بلس 2. باهي خلينا نزيدها ديريكتومون. باهي مش مشكله باش نحط اف دو اكس من هنا بلس 2 ومن هنا 1 sur x moins 1 plus 2. باهي ومن بعد كيفاش باش نخدم توا الليميت؟
دونك مع l'encadrement هذايا باش ليميت نخدم تاع لي بورن. فوالا à droite باش تعطيني هذه في الموال انفيني. Ça donne 2. 2 خاطر 1 sur l'infini 0 باش تقعد 2 وهذه كيف moins 1 sur moins l'infini 0 باش تقعد لنا 2. Ainsi la limite de f de x en moins l'infini égale à 2. D'accord. شنو هي l'interprétation graphique؟ CF admet au voisinage de moins l'infini une asymptote horizontale, l'équation y égale à 2. Voilà, donc y égale à 2 est une asymptote horizontale à la courbe CF au voisinage de moins l'infini. نكمل معنا بالقيسة. Deuxième question, petit a. Étudier la continuité de f en 1. Étudier la continuité de f en 1 puis en 0. نبداو بال 1. باش نعمل à gauche et à droite. باش نبداو limite de x tend vers 1 moins. 1 moins. B. De quoi؟ شنو هي l'expression اللي باش نخدموا بها؟ الثانية 2x الثانية. فوالا. ما عارفين الناس الكل لو شوا نتاع لي زيكسبرسيون كيفاش نخدموا بهم. هما دي كيستيون ساهلين بوتيتر. هذاك علاش قاعده جو في فيت واللي عنده سؤال ينجم يسأل. باهي دونك شنو تعطينا هذه؟ دونك ايغال 1 alors 2 moins 3 moins 1 moins 1 plus 2 égale à 1. و ليماج وين نحسبها؟ في الاولى ولا في الثانيه ليماج دو 1؟ في الاولى. في الاولى. دونك باش نخدم ليميت en 1 plus نحط l'expression x au carré moins 1 plus x نعوضوا الx بال1 شنو تعطينا؟ 1 اللي هو اللي هو يمثل الاف دو 1. دونك هذه زاده هي f de 1. alors شنو هو الكونكلوزيون تاعنا؟ f est contenu en 1. voilà. d'accord. معناها انا لهنا عباره خدمت بينت لا كونتينيتي à gauche la continuité à droite d'où la continuité en 1. كنت نجم نبين la limite de f de x en 1 égale à 1. نخدم الليميت ساعة à droite à gauche ونقول égale à 1 ومن بعد نقارنها بالليماج نقول égale à f de 1. زوز صحاح. باهي نكملوا مع بعضنا الدوزيام. لا نزلنا في الزيرو. توا في الزيرو. باهي هاي تراه نزلوا شويه. ليميت دو x tend vers 0 moins. 0 moins. باهي شنو هي l'expression تاع 0 moins؟ ناخذ l'expression sinus px sur x moins 1 plus 2. تطلع égal à 2. كيفاش تطلع égal à 2؟ ترى فسر لي. sinus x باش نعوض x بزيرو. sinus 0 donc تعطينا 0 0 sur moins 1 0 0 plus 2 égale à 2. واضح. باهي وتوا باش نعملوا limite de x tend vers 0 plus. باش ناخذ l'expression الثانية 2x au cube moins 3x carré plus 2. قداش تطلع؟ égal à 2. لا كونستانت اللي هي زادة نفسها ليماج. صحيح ولا؟ alors f est continue en 0. est contenu en 0. باهي quelqu'un d'autre في البيتي بي. شكون ياخذ البارول؟ باهي فما شكون اخر هاز زيدو بخلاف عبد الله؟ حتى حد؟ يا عبد الله. باش تعمل مدام الليميت وقت اللي الاكس تون فيغ موان 1 بلس في نتاع اف دو اكس موان اف دو 1 سور اكس موان 1. ليميت en moins 1 plus مثالش تخدمنا l'expression directement في الموان 1 plus معناها باش تخدم بالاكسبرسيون الاولى. ولا ما نكملوا مدام ليكزيرسيس هذا خدمت ال 1 و 2. مثال شنو نكملوا مع بعضنا؟ مدام الليميت في ال 1 plus مش في الموان 1. في ال 1 في ال 1 اي في ال 1 اي في ال 1 كاري موان 1 اي بلس اكس موان اف دو 1. اف دو 1 ما حسبناها ولقيناها 1 احنا دونك موان 1 sur x moins 1.
دونك هذا ظاهر 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. اش باش نعملوا له؟ تعمل في الكونجوغي تنجم تخرج الكونستانت هذيك لبرا مادام موان 1 تحطها لبرا باش ما تغلطنيش في الكالكول تضرب في راسين دو اكس او كاري موان 1 موان اكس. شنو هي الكونستانت اللي نخرجها لبرا؟ ما عندك الفوق بلس اكس موان 1 خلي كونستانت الموان 1 لبرا باش ما تغلطنيش في الكالكول ولا. وعلاش من نقسم يا باش نخدمها كلها بالكونجوغي يا نجم نحط اكس موان 1 sur اكس موان 1 على روحها على جنب. اكس موان 1 كلها مادام عندي الفوق والوتا اكس موان 1 اكس كاري موان 1 sur اكس موان 1 بلس 1. باهي فوالا هكاك sur اكس موان 1 ولهنا بلس 1 هاكا تو باش نوليو نتلهيو كان بالفراكسيون هذيا. باهي هذه باش نضربها في الكونجوغي توا. باش تولي لك اكس كاري موان 1 ايواش sur x moins 1 fois racine de x au carré moins 1 والبلس 1 ما ننساوش شيء. تحل فوقاني تولي x moins 1 في x plus 1 باش تعمل simplification بالx moins 1 bien sûr. لازمنا نحيوك الx moins 1 هذيك plus 1 نعمل simplification بالx moins 1 تقعد لنا نعوضوا توا يا با دو بروبليم. صاي ولات لنا 2 ما عادش 0 الفوق 2 0 1 بلس plus 1 2 0 بلس دونك عندي راسين كاري 0 بلس من غير ما نخمو برشا باش تعطينا بلس لانفيني. فوالا دونك شنو نقولوا لهنا؟ ما قال لي عندنا دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو. ساعه قبل كل شيء نقولوا ديريفابل ولا مش ديريفابل؟ لا ماهيش ديريفابل. طبيعي f n'est pas dérivable à droite en 1 et la courbe CF admet une demi-tangente verticale au point d'abscisse 1. واضح حكاية pas des questions؟ باهي نخدموا توا وين مالا؟ في الاكسبريسيون الثانية باش لوج ليميت في ال 1 mois. صحيت. باهي خلينا نقولوا demi tangente verticale à droite en 1 à droite au point d'abscisse 1 هكا ولا؟ اي طيب باش نخدموا لا باردون باش نخدموا لا ليميت en الليميت وقت x tend vers 1 mois. la limite en 1 mois. شنو هي الاكسبرسيون اللي باش نخدمها في ال 1 mois؟ 2x au cube moins 3x au carré plus 2. ما ننساوش ال f de 1 اللي هي 1 sur x moins 1. donc كتبت f de x moins f de 1 sur x moins 1 باش تعطينا la limite en 1 mois. alors 2x au cube moins 3x au carré plus 1 sur x moins 1. لهنا دونك لازمني نخرج الفاكتور x moins 1 في النوميراتور خاطر شفتوا كي نعوضوا الاكس بالان باش نلقاها 0 sur 0 فورم انديتيرميني. دونك يلزم الدينوميناتور الفاكتور اللي موجود هذا يلزم يخرج من الفوق. هي بولينوم دو 3e degré donc obligatoirement باش تطلع الان اون راسين ابارونت. الان باش يطلع ان 0 دو سو بولينوم. كي نعوض الاكس بالان باش نلقى 2 moins 3 moins 1 plus 1 égale 0. يعني تولي عندك x moins 1 صحيت باش تولي عندي لا ليميت en 1 mois x moins 1 facteur de quoi؟ الأ ما هي نفسها هذه ما هو هذا باش يولي بولينوم دو دوزيام دوغري. الأ تاعو نفسها علاش الأ ما ناخذوهاش 2 ديما الأ هي نفسها لو كويفيسيون دو تيرم دو بلو دوغري. دونك تولي 2x كاري بلس بي اكس حتى السي راهو نجمو نطلعوها راهو حتى السي تو لهنا كي تحط بلس سي معناها باش تعطيك موان سي لا كونستانت موان 1 فوا سي موان سي هي 1 معناها سي ايكال موان 1. نجمو نحطوها راهو ميسالش خليها بلس سي تو نخدموها باغ ايدونتيفيكاسيون. باهي تو انا باش ناخذوا النوميراتور وحده ونخدموه باش نعملوا له باش ننشروه ونخدموا باغ ايدونتيفيكاسيون جوست شويه كالكول هكا هاو. هاي امشي عمل لنا ديفلوبمون. هاي يا عبد الله تولي لك مدام 2x au cube plus bx au carré moins c plus cx plus cx moins 2x au carré moins bx moins c. باهي نزيدوا نظموها. 2x au cube plus b plus 2
x au carré, facteur de x au carré. Moins 2, facteur de x au carré. Plus c, هذيك facteur de x. تم par identification. هذا الكل égal للبولينوم du troisième degré هذا. Donc par identification. الA égale هذيك طلعناها سي بون. الA هي طلعناها B moins 2 égale à moins 3 و C moins B égale à C moins B هي الكويفيسيون تاع الإكس. احنا ما عندناش كويفيسيون تاع إكس. لا رد بالك. égale 0. 0 والكونستانت موان سي هي اش باش تطلع الكونستانت؟ égale 1. égale 1. يعني سي égale moins 1. سي égale moins 1 وهذيك باش تعطينا الأولانية باش تعطينا بي égale moins 3 plus 2 زائد égale moins 1. الثانية هذه نخدموها كفيريفيكاسيون. باش يجينا صحيحة. باش يجينا صحيحة مادام moins 1 plus 1 égale 0. égale 0. فوالا. باهي. دونك نكتبو توا البولينوم نتاعنا فاكتوريزي نرجعو دو لا ليميت en 1 موان هذه توا باش ناخذوها كاملة. اللوطة عندي x moins 1 وهذه x moins 1 fois 2x au carré moins x moins 1. Je peux simplifier x moins 1 ou x moins 1. تقعد لنا la limite en 1 moins de 2x au carré moins x moins 1. Je remplace le x par 1. تعطينا 2 moins 2 égale à 0. هذه f' à gauche en 1, pardon. نقولوا مادام f est dérivable à gauche en 1 وعندها demi-tangente horizontale. صحيت. Et la courbe نتاعها عندها admis une demi-tangente horizontale à gauche en 1. واضح؟ باهي نتعداو للبوتي سي. بوتي سي كيف بروبليم دو ديريفابيليتي. مادام ما نجموش نتعداو هذوما خاطر ساهلين نتعداو الكيستيون 3 خاطر فيه الفونكسيون والله ماذا بيا لو كان البوتي سي ديريفابيليتي في الزيرو واضحه. بون عندي زيرو موان لهنا كوميم بوتيتر فيه ما باش تخدم بالانكادرومون. سي با سور باش تخدم بالانكادرومون. هات نخدمو الليميت اون زيرو موان ديريفابيليتي ا غوش اون زيرو خنشوفوها ترى. هاي فما شكون اخر يحب ياخذ البارول في الديريفابيليتي؟ ريمال. هاي ريمال حل الميكرو متاعك هكذا يدك ريمال. ريمال نو ب. دونك نرجع معاك عبد الله نخدموها ليميتون زيرو موان مثال شي عبد الله خنشوف. تعمل مادام سينوس بي اكس سور اكس موان 1. اي ليماج دو زيرو حسبناها في البولينوم بلس 2 معناها موان 2 سور اكس ايغال ليميتون زيرو موان نوحدو مقاماتنا. ليه مادام انت عندك راهو بلس 2 موان 2 يعني باش تتنحى. عندي البلس 2 نتاع الاكسبرسيون والموان 2 صحيت. بلس 2 وموان 2 صحيت. دونك شنو باش تقعد فينالمون سين بي اكس سور اكس موان 1. داكور فوا اكس. هذه هاي فورم انديتيرميني 0 سور 0. مادام احنا عندنا فورمول تريغونومتريك عندنا سينوس بي موان ا هي سينوس ا يعني تنجم تبدل الفوقاني. عندنا سينوس بي فوا اكس سور اكس هكاك تحكي ليميت يوزوال اون 0. اي انت تقصد هكا ليميت اون 0 موان عندي هذه سينوس بي اكس سور اكس هذه نعرفوها. اش تعطينا هذه؟ تعطينا صحيح. هذه نخليوه على روحه. هذه بالطبيعه تعطينا بي. هذه كلها باش تعطينا بي. لا ليميت اون 0 de sin ax sur x égale à a. باهي وهذه اش تعطينا؟
1 moins 1 moins 1 ولا moins 1 moins 1 moins 1 donc شعطينا moins pi moins pi finalement moins pi انا باهي مادام جربت تو بميثود اخرى عليه انا عندنا مادامك سينوس بي موان 1 هي سينوس بي يعني سينوس بي اكس موان بي وخرجت البي اون فاكتور شنو عاود لي ما كنتش نسمع فيك سامحني باهي مادام احنا عندنا فورمول سينوس بي موان هي نفسها سينوس اي بيان سور اي عملت مادام سينوس بي موان بي اكس وخرجت البي اون فاكتور باش ظاهرة الكومبوزي يعني ظاهرة الاكس موان 1 داكوغ فهمتك هي ظهرت لي اكس موان 1 هذه من فوق هذيك انا قصدتها هنا من الاول هي مش كانك صعبتها شويه مش هكا اوضح اي ما فقتش جست بها انا فرزت ليش جست فرزت السينوس بي اكس سور اكس وحدها وخليت الان سور اكس موان 1 فوالا alors نواصلوا ما انا ما نخدموش دونك هذه ديريفابل ا غوش اون زيرو وعندها بالطبيعه demi tangente oblique de coefficient directeur moins pi demi tangente باهي في ساعه خلينا نكملوها ليميت اون زيرو بلس باش تبدا خدمتنا كامله مش صعيبه ليميت اون زيرو بلس نعملوا الانتربريتاسيون تاع زيرو موا مدام ولا من غير باهي مثال شيء اون باس لي زيرو بلس من بعد نحطوها مع بعضها باهي في زيرو بلس بستعمل مدام هذيك ليميت اللي 2 اكس او كوب موان 3 اكس او كاري باش تنحى 2 من غير ما تحطها سور اكس فوالا سور اكس صحيت دونك نجم نحط اكس اون فاكتور تحط اكس البرا تولي لك 2 اكس او كاري موان 3 سور اكس سامبليفيكاسيون بالاكس 2 اكس au carré moins 3x عادة وعملت simplification بالاكس directement تطلع لنا égale 0 اللي هي f' à droite en 0 d'accord mais est-ce qu'elle est dérivable en 0 لا على خاطر عندنا مادام الاف بريم gauche différent de f بريم droite عندنا point angulaire غادي très bien voilà f' à gauche en 0 différent de f' à droite en 0 معناها نقولوا la courbe CF admet un point anguleux au point d'abscisse 0. Voilà. B, نواصلوا. Écrire les équations des deux demi-tangentes en 1. شو لقينا احنا les équations des deux demi-tangentes en 1 عندنا مدام وما استنى في الان موان لقيناها 0 وفي الان بلس قداش لقيناها في الان بلس لقيناها لانفيني يعني باش تعمل ايكواسيون واحده لا حتى البلس لانفيني راهي عندها مش هي دومي تونجونت فيرتيكال علاش ننساوها ديما ما يبورتي باغ لا دروات ديكواسيون x égale الاكس نتاع البوان x égale 1 داكوغ دونك باش نكتب لا تونجونت à gauche هي شنو هي لا تونجونت à gauche y égale f' à gauche en x 1 هي الاف بريم à gauche en 1 باش لقيناها 0 نورمالمون باش نقول x moins 1 باهي باش نكتبها بشويه ومن بعد باش نقول f de 1 plus f de 1 باهي avec بالطبيعه x toujours inférieur ou égal à 1 هكا ولا في الان موان احنا نخدموا avec x strictement inférieur à 1 هذه كي تبدا عندكم لو نومبر ديريفي égal à 0 لهنا شفتوها هذه هاي égal à 0 راهي ليكواسيون دو لا تونجونت باش تقعد كان ليماج هكا هاو معناها نجم نحطها ديريكتومون نو با بيردre لو طون هي باش تقعد كان الاف دو 1 هذا الكل باش يتنحى باش تقعد ليماج والاف دو 1 احنا ما نحسبناها لقيناها 1 اف دو 1 لقيناها 1 سور لقيناها 1 نرجعوا نثبتوها اي مسيو مدام هاي كيف فوالا y égale à 1 x inférieur à 1 باهي والتونجونت ا دروات هذه بون كنت نجم ما نسالهاش انا ما يسالش مادام اتحطت donc x égale هي c'est une demi-tangente verticale هكايا elle est portée par la droite d'équation x égale à 1 صحيح ولا x égale à 1 voilà avec x supérieur à 1 voilà هذوكما les deux équations des deux demi-tangentes sinon بربي juste نحطها rappel quand même l'équation de la tangente y égale في الكا جينيرال خاطر هذو مزوز توا جاو دو كا بارتيكولي واحده demi-tangente horizontale والاخرى demi-tangente verticale donc هي f' de a facteur de x moins a plus f de a معناها احنا لهنا عباره جاتنا هكايا في الان موان عندي demi tangente horizontale
وفي ال 1 plus عندي demi tangente verticale vraiment un angle droit. دونك هكاكا البوان انغولو نتاعنا اللي جانا لهنا. مادام كي جاتنا موان انفيني لقيناها نحطوها بورتي بار موان 1. لا بورتي بار لا droite d'équation x égale à 1 خاطرك انت تخدم في الديريفابيليتي وين؟ في ال 1 الاكس هي 1. فهمتك. معناها احنا شنو هي ليماج دو 1؟ ما ليماج دو 1 هي 1. باهي باش نعملوا ان بتي روبير احنا. هذا الروبير نتاعك هذه 1 انت تو في البوان هذه. في البوان هذه شنو عندك؟ عندك une demi tangente horizontale هكا dirigée vers les x négatifs صحيح ولا؟ وعندك une demi tangente verticale. هذه هي demi tangente verticale. demi tangente verticale هذه elle est portée par quelle droite في الحقيقة؟ portée par la droite x égale à 1 حتى لو كان جات verticale dirigée vers le bas. فهمتك. هذه هي la droite x égale à 1. voilà. احنا صحيح ما نتعرضوا لهاش هذه بالكل الدومي تونجونت فيرتيكال ليكواسيون نتاعها ما هكا بون اون اوكازيون. مدام وي تفضل. مادام باش نسأل بربي وقتاش نعملوا اكس انفيريور معناتها ولا ايغريك انفيريور؟ لا انت تخدم في هذوما اللي حطيتهم اي في لي كونديسيون هذوكم. احنا ما نخدموا في التونجونت ا غوش. اش معناها لا تونجونت ا غوش؟ معناها لوrsque اكس تون فيغ ان موان معناها اكس قبل ال 1 ها والا غوش هذه ال غوش هذه ال 1 موان. دونك هذاك علاش حطيت اكس انفيريور 1 خاطر انا نخدم في ليكواسيون دو لا تونجونت او بوين دابسيس 1. دونك الاكس هي 1 وفي ال 1 موان تولي اكس انفيريور 1 وفي ال 1 بلس اوني لا هذه ال 1 بلس. دونك خاطر نكتب لك قاعدين نخدموا احنا في الديريفابيليتي دو اف ا دروات اون 1 ال 1 هي اكس دونك سي نورمال اكس سوبيريور 1 ما عندهاش دخل هنا الايغريك. يعني ايغريك ما تجيش ما عندي ما اكس خاطر نحنا اون ابسيس نخدموا في الابسيس هذيك. فوالا تحكي في لي زيكواسيون دي تونجونت. اي بالطبيعه اي ديما بالاكس بالطبيعه خاطر لا تونجونت او بوين دابسيس اكس 0. داكور. وقتها تدخل بوتيتر انت تقصد الاف دو اكس والاكس بوتيتر في لي برونش انفيني باش تعرفها موا لانفيني بلس لانفيني تغزر وقتها تو ريغارد لو سيني نتاع الاف دو اكس ولا نتاع الاكس. اي مي لهنا افيك اكس توجور. بي je passe à la troisième question. نكملوا bien sûr. alors عندي la fonction h de x racine de x au carré moins 1 plus x. أقرأ. Restriction de f à 1 plus l'infini. Étudier les variations de h. عندنا مادام x qui est associé à x au carré moins 1 est dérivable est strictement positif. يعني الرacine est dérivable. Juste une remarque. La racine carrée ديما نفسروا الديريفابيليتي نتاعها. كيفاش نفسروا الديريفابيليتي نتاعها؟ ناخذوا الكونتيتي الفونكسيون اللي موجوده تحت الراديكال اللي هي هذه نقول اللي هي ديريفابل و strictement بوزيتيف. alors la racine est dérivable. حتى شيء ما فيها اما مهمه. donc باش نقول dérivable et strictement positif. Quel que soit x appartient à 1 plus l'infini. عاد باش نقول strictement positif sur quel intervalle? 1 plus l'infini. Ouvert ou la fermé? Ouvert, madame. Ouvert. Ouvert, خاطر قلت strictement positif. Ne s'annule pas معناها. Sur l'ouvert 1 plus l'infini. Alors, la racine est dérivable sur 1 plus l'infini. Quel que soit x appartient à 1 plus l'infini. قلت لك الاكس ما عندناش فيها مشكله. الاكس مثالش بلس هذيك من مثالش هكا ديريكت حطيت لا راسين ديريفابل سور 1 بلس لانفيني دونك تو نزيدها لهنا دونك اف اي ديريفابل سور 1 بلس لانفيني. مش مشكل مش لازم ترو دو ديتاي راهو في الريداكسيون تاع الديريفابيليتي ناكدوا سورتو على الراسين كاري على الكومبوزي على بون ان كوسيون حاجه في الدينوميناتور. Mais sinon, les fonctions affines ou la polynôme عارفينهم dérivables sur tout terre. نحسبوا ال f' de x توا. مادام تجيك 1 sur 2 racine de x 2x sur 2 racine de x au carré moins 1 تنحي simplification ب 2 تقعد لك x sur racine de x au carré moins 1 plus 1. Voilà,
plus 1. هذا اللي نسيتو قبيليك من الأولى. Donc je simplifie ب2 تقعد لنا هذه x sur la racine de x au carré moins 1 plus 1. شبيها هذه؟ strictement positif ça. بوزيتيف، نو جامي هذه ستريكتومون بوزيتيف. الان ونزيدوه حاجه بوزيتيف، ما تنساوش اللي الاكس نتاعنا هذه راهي بوزيتيف. دونك 1 وزدتو اون كونتيتي بوزيتيف. داكور ستريكتومون بوزيتيف il ne s'annule jamais. باش نعملوا مالا توا لقينا السونس دو لقينا لو سيني دو اف بريم، معناها عندنا لو سونس دو فارياسيون. نقولوا لي الحاجه ستريكتومون كرواسونت. داكور دونك باش نحطوها في ان تابلو x 1 plus l'infini عندي f prime و f. باهي alors ال f prime نتاعنا شبيها؟ positif. بوزيتيف. دونك croissant. f croissant. باهي في الديريفابيليتي في ال 1 بلس شنو لقينا قبيليك في ال 1 بلس؟ نحب نرجع لل 1 1 بلس لقيناها سانول. لا بلس لانفيني. لقيناها ني با ديريفابل في ال 1 بلس. اييه لقيناها بلس لانفيني. هكا حط لقيناها دوبل بلس بار لانفيني. مدام. صحيت هذاك علاش رجعنا نثبتو. دونك نجي في التابلو دو فارياسيون ونحط دو بار. دو بار كان لهناك هاو خاطر هي ديفيني في ال 1. ليماج نتاع ال 1 قداش ليماج نتاع ال 1 والليميت اون بلس لانفيني سي با اون فورم انديتيرميني واضحه. اي مدام. نرجعوا للفوقانيه بلس لانفيني الغاسين كلها بلس لانفيني والاكس بلس لانفيني باش تعطينا بلس لانفيني. Voilà les variations de h. Montrer que h réalise une bijection de 1 plus l'infini sur un intervalle j que l'on précisera. Ben, madame, h est continue strictement croissante في l'intervalle 1 plus l'infini. خنصلحوها هي h prime و h احنا توا نحكيو خاطر restriction. h prime و h حتى هذه h prime. ولهنا h est dérivable. ايش باش نقولوا؟ نزلوا فيها شويه. strictement croissant. وشنو اخر؟ باش نطلع على الانترفال فرد المره. لا كونتينيتي نطلع بها الانترفال ديما. ب sur 1 plus l'infini. Alors donc h elle réalise une bijection de 1 plus l'infini sur 1 plus l'infini sur h de 1 la limite de h de x l'infini اللي هي 1 plus l'infini. Voilà. B. Montrer que h-1 est contenu sur j et préciser son sens de variation. Question سهلة. كيفاش نبين la continuité de h-1؟ عندك مدام ال h est continu. Voilà. وين؟ ومدام continu sur 1 plus l'infini. وناخذ نفس السونس زاد كيف est strictement croissante sur 1 plus l'infini. Alors, h-1 est contenu sur normalement 1 plus l'infini. Voilà, normalement sur h de 1 plus l'infini, اللي هو نفسه et de même sens de variation. ديما عندهم le même sens de variation, le h ou le h-1. Donc h-1 est strictement croissante. يعني الكونتينيتي مادام اسهل من الديريفابيليتي جوست نبينوا لي الفونكسيون continue. h continu, alors h-1 est h continu sur i, alors h-1 est continu sur f de i. h est strictement croissante sur i, alors h-1 est strictement croissante sur f de i. Juste dérivabilité, زيد le h' différent de 0. تقول h est dérivable sur i ou تقول h' du x différent de 0, quel que soit x appartient à i ou à l'intervalle inclus في i, alors h-1 est dérivable sur l'intervalle image. D'accord? نواصلوا؟ déterminer h-1' de x. وين مدام؟ نكملوا الكيستيون هذه زاده مهمه يلزمنا نكملوها.
Ah, d'accord. Hey, petit d. Montrer que h-1 est dérivable en 1 et déterminer h-1 prime de 1. باهي عندنا مدام الهاش C'est un 1 plus ou un moins وخلي يقول لي dérivable en 1 معناها ça va de soi اللي باش نخدم à droite en 1. A plus. A plus. ايه مدام عندنا الهاش ما ديريفابل à droite en 1. ماهيش dérivable à droite en 1. هكا حطينا دو جوست رجع بار. لي خاطر المشكل. اي ماهيش ديريفابل. لقينا بلوس لانفيني. نجمو نخدمو مدام بالسي دو هاش. اي justement c'est h qu'est-ce qu'elle admet? Admet une demi-tangente verticale. يعني par raisonnement de symétrie madame. Voilà, par raison de symétrie, une demi-tangente verticale en oui, à droite en 1. En 1 اي يعني الهاش moins 1 عندها مدام سي دو هاش moins 1 عندها une demi-tangente horizontale à droite en 1. صحيت. La courbe h-1 admet une demi-tangente horizontale au point d'abscisse 1. Voilà. Mais نجمو حتى نبينوها راهو بالكالكول. معناها ايش معناها هي الديريفي؟ بون تو في فرصه اخرى وكاهو من غير تو ما عادش وقت خاطر خلينا نكملوا الكيستيون الاخرى. déterminer h moins 1 de 1. بالطبيعه مادام عندها تونجونت هوريزونتال معناها h moins 1. نكمل نجاوب على السؤال للاخر. h moins 1 est dérivable en 1 et h moins 1 le tout prime h moins 1 à droite le tout prime de 1 égale à 0. هكاكا ولا h moins 1 prime de 1 hein? Ah c'est bon هكا h moins 1 prime de 1 égale à 0. Je passe au petit d. Madame, expliciter h moins 1 de x pour x appartient à j. On pose madame f de x, h de x égale à y. h moins 1 de x égale à y. اي والاكس ديما نحطوا الاكس في الانترفال. الاكس تنتمي للدومين نتاع الاتش موان 1 اللي هو 1 سوبيريور ويجال 1 فوالا. اي وهذه شنو تعطينا؟ يعني مادام هاش دو y ايجال اكس باش نقلبوا كيما تفهمنا قبيليكا. اي ايجال اكس والاي نتاعنا زاده سوبيريور ويجال 1. اي ونخدموا دونك h de y égale à x باش نحاولوا نخرجوا الاي خاطر trouver h moins 1 de x revient à trouver y. donc ال h de y شنو معناها؟ racine de y carré moins 1 plus y égale à x. نحاولوا نتبعوا الناس الكل الكيستيون هذيا. تعمل الكاري مدام. نخليو الغاسين الساعه في شيره واحده ومن بعد نعملوا الكاري سينو ما يتحلش المشكل. سينو الغاسين ما تتنحاش. احنا علاش نعملوا في الكاري؟ باش نحيو الغاسين. اي x moins y au carré هكاكا ما اي ننشروها. x carré تولي لك مدام x carré moins 2x plus y plus y au carré. اي مدام حطي y سنتيره. خلينا نعاودوا نثبتوا فماشي une faute de calcul quelque part. donc ال h de y عوضناها براسين de y carré moins 1 plus y الكلها égale à x. ايه فماش فوت مدام. عندك simplification y au carré. اي اش تقعد لنا؟ تولي لك مدام x au carré moins 2x 2xy plus 1. y مادام نوليو نجمو نعملو y égale à x au carré plus 1 sur 2x. x carré moins 2xy plus 1 égale à 0. شنو قلت لي عبد الله؟ مشني انا مدام ظهري لي انت اللي تكلم. اي مادام انا مادام نجمو نجيبو 2xy وحدها ونوليو نقسمو 2x من الجهه الاخرى. هكا وكملنا براتيكمون 2xy هي x au carré plus 1 وتعطينا y égale x au carré plus 1 sur 2x. هذه ال f moins 1 de x. D'accord?
فماش يكون عنده سؤال لهنا تو. واضح مدام. واضح بالكدا. Voilà, donc merci pour votre attention. Inch'Allah, pourquoi pas, نعملوا مرة أخرى une séance primitive ولا on va voir. Complexe. هاي نرجعوا كومبلكس. للكومبلكس. لا إن شاء الله إن شاء الله. هاتوا نبرمجوا. مدام فما شكون وي. مدام بليش نسألك سؤال بالحق مش يردوها سمستر مع سمستر؟ والله ما عندي حتى حاجة اوفيسيال، ما نجمش نقول لك، ما نعرفش. اي مدام معناتها كان ردوها الدروس نتاع دوار دو كونترول شنو تصور بالي يدخل؟ مثالش توا هذا سؤال سابق الاوان معناها، حتى نشوف الساعة احنا اوفيسيالمون شنو عندنا، سينو الدروس اللي باش يدخلوا وكهو شنو المشكل معناها. ومادام كان الانتجرال مش يدخل نوليو نخدمو في البريميتيف باش نسبقو شوية، خاطر لازم خدمة. ما نعرفش حتى نرجعوا الساعة احنا حتى نشوفوا رواحنا، نرجعوا ونشوفوا ومش مشكل. توصل هكا نسقوا كان فما حاجة ديما تلقاوها على الباج نتاع أستاذي، على الجروب على الفيسبوك ولا داكوغ. عايش مدام. اوكي هاي مدام سمحني نسيت نسألها. اي اسأل. هاي جست في الاكسبليسيتي ساعات فما بروفيت يخدموا بالاكس وساعات فما بروفيت يقلبوا في بقعة الاكس يحطوا اجريك. شو هذيك ما يلزمش تدخلك بعدك. انا توا لهنا مثلا حبيت اش موان زان دو اكس، عطيت كتبت اش موان زان دو اكس، دونك انت مادام حطيت لك انا الاكس تابعه الاش موان زان اوبليجي باش تحط الاجريك تبع الاش، سوف كو لحظه سوف كو تثبت روحك الاكس والاجريك فانا انترفال ينتميو، هذا المهم. وقت اللي انا نقول لك اش موان زان دو اكس يعني انت باش تحط لي الاكس في الدومين نتاع الاش موان زان والاجريك باغ سويت في الدومين نتاع الاش. داكوغ معناها انا اكسبليسيتي اش موان زان دو اكس هي سيت اون فونكسيون مستقله على روحها، حبيتها اون فونكسيون دو اكس. وي لو بروبليم باش نلقى الاكسبرسيون نتاعها اون فونكسيون دو اكس، جوست جو في اتونسيون للاكس في الانترفال تنتمي. واحنا لهنا هذا يتسمى اكزامبل سهل على الاخر. ساعات نلقى ما نعرفش مثلا نلقى y كاري ايغال اكسبرسيون معينه، نولي وقتها باش نلقى y دوز اكسبرسيون بلوس او موان الاكسبرسيون مثلا لهنا يدخل الانترفال باش نقول y ابارتيان ا كيل انترفال باش نعرف ناخذ سوليسيون بوزيتيف ولا سوليسيون نيجاتيف. نوليو نرجعوا لوقتها للانترفال نتاع الهاشة. انت ماك تلوج على الاي والاي هي هو ريت كي تكتب لي سيستيم هذم ديما قدامك ما عادش تغلط. الاي حضرتها من الاول اللي هي ابارتيان للدومين نتاع الاش، دونك تشوف وقتاش بين لي دوز اكسبرسيون هذم انهي اللي هي سوبيريور ويغال 1 باغ اكزومبل تاخذ الاي هذيك. ساعات السيني ساعات نعرفش مثلا تجيك حاجه هكا باغ اكزومبل جو دي دو نيمبورت كوا، مثلا السيني نتاعها ما يبداش واضح، نستعملوا الاكسبرسيون كونجوغي. هذا الكونجوغي لو كونجوغي تسهل بارفوا في حالات تسهل السيني. ساعات تلقى روحك عندك ايكواسيون دو دوزيام دوغري باش تخدمها معناها الفاريابل نتاعك هي الاي، الاكس تاخذها كايني كونستانت، مي تنجم زاده تخدمها بالدلتا وتتوالك شويه، تنجم تخدمها بالفورم كانونيك. داكوغ تنشوفوا مره اخرى لو كان هكا اكزامبل تطلع هذه توا جات سهله، جوست قسمنا باغ 2 اكس ولقينا الاي. كان جاتك اي كاري مثلا لهنا ولا حاجه تولي تحاول تخدم تاخذها يا اما ايكواسيون دو دوزيام دوغري يا اما تستعملها تخدمها بالفورم كانونيك باش تلقى الاكسبرسيون تاع الاش موان زان. لي زاستوس هذوما مادام نجم تعملنا سيونس تحكي لنا فيهم معناتها على الاكسبليسيتي. ان شاء الله مش مشكل. تو كل مره كي تويتي نعملوا اون سيونس هكايا نتعرضوا للي زاستوس هذايا. توا سي فري جاي اكزامبل ساهل، تو نتعرضوا مره اخرى الفونكسيون نشوفوا كيفاش نخرجوا الاف موان زان، نلقاو دوز اكسبرسيون كيفاش واحده ا اليميني والاخرى ناخذوها اون فا فوار. ما يسالش مادام هما كل لي زيكزامبل يبداش فيهم فونكسيون تريغو يبداو ساهلين، جوست فونكسيون تريغو فيهم شويه خدمه هكا. حتى لي فونكسيون تريغو والله ساهلين ما فيهم حتى شيء. اي مادام ما فيهمش فونكسيون تريغو ساهلين زاده، جوست ساعات يعطيك الاش موان زان بري تاع فونكسيون تريغو. فهمتك. بون ساعات فما دي اكسبرسيون بالراسين يبداو ان بو كومبليكي زاده. المفيد نبداو فاهمين الكور نتاعنا ونعرفوا كيفاش نخدموا افيك اون كونسونطراسيون ونفهموا فهم بيان سور، ما نبداوش هكاك بيتمون نخدموا
ويولي ما عادش يصعب علينا حتى شيء معناه بشوية بشوية نوليو اون بو ريزودر تو لي بروبليم اللي يعرضونا. ان شاء الله مدام. اوكي دونك بون كوراج. في الامان. سلامة.